الزحليقة مش بس مفردة عامية بيستخدمها المصريين، إنما هي في رأيي أداة مفيدة جداً لفض أي خلاف ما بين اتنين، وكأنه أسلوب ممكن تستخدمه في علاقاتك علشان تكون أحسن كتير في حياتك. زحليقة تحط عليها كل اللي كان بيحضنك والحقد مليه، كل اللي كان بيردد بحبك والكذب باين في عينيه، كل اللي كان شايفك فرصة قصاده ولقمة سهلة ليه، تزحلقه بعد ما عرفت انك ما كنتش في دماغه قريبه او صاحبه، بعد ما اكتشفت انه ما كانش شايفك حد بيساعده او يسنده. زحليقة تركب عليها كل اللي ما قدرش تعبك معاه وعشانه، تبعد بيها عنك كل اللي ما عرفش يشوفك مكانه، تشيل بيها منك وجع العتاب وانه قال ايه كان المفروض زمانه، عشان تريحك من الخصام ووجع الراس، وتمنعك عن النقاش مع الشريحة دي من الناس، وترحمك من دوشة الافكار في عقلك وزحمة الوسواس. الزحليقة أسلوب تحمي بيه نفسك من إنك نفسياً تتحرق، من إنك كل ما تفتكر أفعالهم تحس روحك بتتخنق، من إنك تفضل تراجع نفسك في اللي عملوه معاك وعمرك منك يتسرق. لا، أوعك تكمل عليك وسيب ماضيك عنهم يتفلق، أوعك تكمل معاهم لحد ما بأثر أفعالهم معاك تتشنق. استخدم الزحليقة وخلي كل واحد منهم ظلمك عنك يفترق، بس خليك فاكر إن الزحليقة من فوق لتحت، يعني لازم تفضل فوق، لازم تركز في نفسك ومعاك وعشانك تفوق، لازم تفضل ناجح وتنجح أكتر زي ما عرفوك، لازم تفضل أحسن وأنجح وهم يدوب من بعيد يشوفوك، لازم تصون نفسك منهم وتبعد بيك عنهم ويفضلوا كلهم كده على بعضهم بغدرهم وغلهم وحقدهم أكبر حلم عندهم إنهم في يوم يقابلوك. يمكن فعلاً الزحليقة مفردة عامية، ويمكن كلامي عنها كان بلغة سهلة شوية، بس تأمل معايا كده كلام ربنا عن أي خلاف، وتأمل وصايا ليك وإنت بتتعامل مع نفسيات ضعاف. خذ العفو، سامح وما تأذيش، وأمر بالعرف، اعفو وقول لنفسك ما تنسيش، وأعرض عن الجاهلين، ابعد عنهم واعلن ليهم إن خلاص فرصتهم عندك مفيش. اوعى تفتكر إن دي أنانية منك، أو إن بزرع أفكار شريرة بعقلك، ولما تحتار كده وفي عز الحيرة تسألك نفسك إنك المفروض تكون جنبهم وتفضل شايلهم وتعمل بأصلك. افتكر برضو كلام ربنا اللي كان ولا زال وهيفضل لمصلحتك. يا أيها الذين آمنوا المؤمنين بي فعلا، عليكم أنفسكم، خليكم في حالكم جدا، لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، لأنهم مش مقتنعين بغلطهم أصلا. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون، هو العدل ومنه الفضل والأمل فيه دايما. دي كانت روشتة حياة علشان تعيش بيها أحسن حياة لما تكون بعقل واعي ونفس راقية في رحلة الحياة. أشوفكم بكل خير.